من غير ليمون ولا خل هتفرزي احلى شويه قلقاس هيقعد معاكي من السنه للسنه من غير ما يسود ولا يغمق ولا يجراله حاجه. يلا نشوف فرزناه ازاي مع بعض ونقول بسم الله. اول حاجه هعرض معاكم طريقتين لتقطيع القلقاس. اول طريقه بجيب القلقاسه بشيل الراس بتاعتها، بعدين بقسمها لنصين بالطول كده، بعدين بقطع كل نص لحلقات كده، حلقات نص دايره زي ما انتوا شايفين. تمام، وهكذا بعمل في النص التاني زي ما انتوا شايفين كده بقشرها زي ما هي. وبصراحة انا بفضل الطريقة دي. تمام، بعدين ببتدي بقى ان انا اقشر كده القلقاسة زي ما بقشر البطاطس بالظبط بكل سهولة. حلوة جدا وبسيطة وبحسها ما بتاخدش معايا اي وقت. الطريقة التانية برضو بجيب القلقاسة بشيل الراس بتاعتها، بعدين ببتدي كده وهي بقشرها برضو بقطعها كده لحلقات دايرة كاملة. تمام، واهم حاجة يكون معاكي سكينة حادة عشان الموضوع يبقى سهل معاكي، وخلي بالك عشان ايديكي. تمام، قطعت كده القلقاسه كلها لحلقات زي ما شفتوا، بعدين ببتدي اقشرها برضو زي البطاطسايه كده زي ما انتوا شايفين. تمام، وعشان انضف القلقاس بتاعي بحضر جنبي بوله فيها ميه عليها ربع كوبايه من الخل، ويكون معايا فوطه كده بحطها فيها، وبعدين ببتدي اعصر الفوطه تماما لغايه الفوطه ما تبقى منديه معايا. بحطها كده وببتدي امسح بيها القلقاس بتاعي تماما من اي حاجه فيه زي ما انتوا شايفين. بعدين بحطه على طبق مفرود كده زي ما انتوا شايفين. تمام، شايفين اللي طلع في الفوطة من القلقاس؟ بلاوي طبعا. بشيل الفوطة بقى المندية دي، وبعدين بجيب قماشة تانية نظيفة ناشفة جدا ما فيهاش ولا نقطة مية، وببتدي بقى اقطع عليها القلقاس بتاعي لصوابع بعدين مكعبات. واثناء التقطيع لو لقيت السكينة بتاعتي كده عرقت شوية من التقطيع بمسحها بنفس القماشة الناشفة اللي انا شغالة فيها. قطعت كمية القلقاسة كلها كده مكعبات، بعدين فركتها بالقماشة الناشفة كده كويس قوي عشان اي تعريقة كده من التقطيع موجودة تنشف منه خالص وتروح. بعدين مسكته بقى ما لمستوش خالص بايدي بنفس القماشة، وحطيته في الكيس بالطريقة اللي انتوا شفتوها كده. حطيته في الكيس، بعدين فرغت الهواء من الكيس وربطت الكيس. بالنسبة بقى للسلق، انا بجيب السلق بشيل منه السيقان، وبعدين بنقعه في مية عليها ربع كوباية من الخل، بعدين حوالي 10 دقايق كده، بعدين بصفيه وببتدي اعبيه في اكياس. كل كيس بحط فيه حزمة من السلق او حزمة من اوراق السلق. تمام كده، وانا بحط لكل قلقاسة كيس او حزمة من السلق. تمام، وطبعا بفرز كل قلقاسية لوحدها عشان السوا بتاعي يبقى مظبوط وموحد. بلزق بقى الكيسين مع بعض كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، وبشيله بالشكل ده عندي في الفريزر، بطلعه وهو مجمد بتعامل معاه. وبألف هنا.